دابا نمشيو للبارتي سي. قالك بارتي سي، السي كتكون تحت الفيديوهات اللي فاتو راه داير السي لتحت. قالك évolution de le temps d'un paquet d'ondes libre. Considérons le paquet d'ondes de la partie A, mais cette fois-ci à l'instant T. دابا ناخدو لا بارتي A اللي كانت فيها 3 زوند، لا سوبربوزيسيون ديال 3 زوند، مي دابا à l'instant T. قالك montrer ان بسي دو اكس اي دو تي تساوي هي جي دو كا زيرو سور لا راسين دو بي اكسبونسيال اي كا زيرو اكس ما اوميغا زيرو تي فاكتور دو ان بليس كوس دلتا كا سور دو اكس موان دلتا اوميغا سور دو فوا تي. مونطريو هاد ليكسبرسيون هذا. دابا باكي دونت كيفاش الشكل ديالو كيتكتب؟ عندنا نومبر فيني هنا، ما تنساوش في البارتي ا كانوا عندنا 3 ديال لي زوند صافي. دونك دابا لا فورم ديال بسي دو اكس دو تي كيفاش قلت لكم تتكون لا سوماسيون ديال جي دو كا سور لا راسين دو بي اكسبونسيال اي كا اكس موان اوميغا تي ديال لا فورم جينيرال. دابا غنديرو لي 3 زوند، سوبربوزيسيون ديال لي 3 زوند. دونك بسي دو اكس اي دو تي شحال غتكون؟ الاوند الاولى لوغسكو كا ايكال كا زيرو، يعني غتكون عندنا هي جي دو كا زيرو سور لا راسين ديال دو بي في اكسبونونسيال اي. دابا غنعوضو كا بكا زيرو، كا زيرو اكس موان اوميغا زيرو، حيت عوضنا كا بكا زيرو تا اوميغا غتكون اوميغا زيرو فوا تي. علاش؟ انا نديرها لكم هنا. علاش؟ حيت عندنا شحال؟ عندنا لينيرجي هي بي كاري سور دوزيام دون زين بارتيكول ليبر با دو بوتونسيال. دونك بي شنو هي اش بار، هي اش بار كاري كا كاري سور دوزيام صافي. نوضح لكم شنو عندنا او هي اش بار اوميغا، هاد لينيرجي كتساوي اش بار اوميغا لينيرجي. دونك اوميغا شحال كتساوي؟ هي او سور اش بار اللي هي اش بار كا كاري سور دوزيام. دونك الى اوميغا ضعنا هنا اوميغا زيرو، خصنا نجيو لكا نديرو كا زيرو، هادو هما لي فاريابل ديالنا. داكشي علاش درنا هنا كا زيرو هنا اوميغا زيرو. دابا بليس الاوند الثانية، هي ملي كتكون كا ايكال كا زيرو بليس دلتا كا سير دو. نعوضو هي جي دو كا زيرو بليس دلتا كا سير دو سور لا راسين ديال دو بي اكسبونونسيال اي. هنا قلنا كا زيرو بليس دلتا كا سير دو فوا اكس موان اوميغا بليس دلتا اوميغا سير دو فوا تي. زدنا هنا دلتا كا زيرو بليس دلتا كا سير دو، تا هنا غتكون اوميغا بليس دلتا اوميغا سير دو، حيت عندنا غولاسيون ما بين اوميغا و كا كاينه، هي اللي وريتكم هنايا صافي. بليس الاوند الثالثة. دابا هادي الاوند الاولى، هادي الاوند الثانية، دابا الاوند الثالثة جي دو كا زيرو موان دلتا كا سير دو سور لا راسين ديال دو بي اكسبونونسيال اي كا زيرو بليس موان، دابا عندنا موان دلتا كا سير دو فوا اكس موان عندنا هنا اوميغا، هنا اوميغا زيرو صافي، هي اوميغا زيرو موان دلتا اوميغا سير دو فوا تي. نقصنا دلتا كا سير دو، هنا غنديرو موان دلتا اوميغا سير دو. دابا غنعملو بهاد لو تيرم هذا بحال اللي درنا في البارتي ا. هاد لو تيرم غنعملو به. ملي خصكم تعرفو بان قلتها لكم في الفيديو الاولاني ديال باكي، قلت لكم بان جي دو كا زيرو بليس دلتا كا سير دو تتساوي جي دو كا زيرو سور دو كتساوي جي دو كا زيرو موان دلتا كا سير دو. هادي عاودو في الفيديو الاولاني ديال باكي دونت راه شرحت هادي علاش.
دونك غنعوضو لي زيكسبرسيون ديالنا هنا. شنو غتولي عندنا بسي دو اكس دو تي، نعملو بهاد لو تيرم sur la racine de p exponentielle i k0x moins oméga 0 fois t. شنو غتبقى هنا؟ عملنا بهاد لو تيرم تبقى لنا 1 بلس عملنا ب k0x ياك، شنو غيبقى هنا؟ غتبقى exponentielle i دلتا k sur 2 fois x، وعملنا بموان اوميغا 0 تي، يعني شنو غتبقى exponentielle moins delta oméga sur 2 fois t sur واحد 2. عرفتو 2 منين جات؟ هي ديال هادي، هي جي دوكا 0 sur 2 صافي. معملين دابا حنا بهادي عاد بلس اكسبونسيون فهاد لو تيرم الاخراني عندنا عملنا ب اي كا 0 اكس، شنو غتبقى؟ تبقى هادي موان دلتا كا سير 2 موان اي دلتا كا سير 2 فوا اكس اكسبونونسيال عملنا عاوتاني فهاد لو تيرم بموان اوميغا 0 فوا تي. دونك شنو غتبقى هنا؟ بلس بقى هنايا دلتا اوميغا سير 2 فوا تي. غير كالكيل وصافي، عملنا وصافي ماشي شي حاجه. دونك هنا سير 2 نسيت واحد الجوج. دونك هادي شنو هي؟ نزيد نوضحها ليكم باش تبان. هي بسي دو اكس اي دو تي شحال كتساوي؟ هي جي دو كا 0 سيغ لا راسين ديال دو بي في اكسبونسيال اي كا 0 اكس مع اوميغا 0 فوا تي. شنو غيبقى؟ غتبقى 1 بلس اكسبونسيال اي دلتا كا سير 2 موان 1 فوا اكس موان دلتا اوميغا سير 2 فوا تي. هنايا بلس واحد اكسبونونسيال موان اي شنو غتبقى؟ دلتا كا سير 2 اكس موان دلتا اوميغا سير 2 فوا تي. هادشي كامل سير 2. هادي شناهي؟ هادي هي كوسينيس ديال دلتا كا سير 2 فوا اكس موان دلتا اوميغا سير 2 فوا تي. نعوضو غنلقاو ليكسبرسيون لي بغا. دونك بسي دو اكس اي دو تي هي جي دو كا 0 سور لا راسين ديال دو بي اكسبونسيال اي كا 0 اكس موان اوميغا 0 فوا تي فاكتور دو 1 بلس كوسينيس دلتا كا سير 2 فوا اكس موان دلتا اوميغا سير 2 فوا تي. هذا هو لو تيرم اللي قالك مونطري، هو لقيناه. قالك كالكولي لو سونتر دو باكي دونك à l'instant t. نديرو بحال اللي كنا درنا قبيله. الا بغينا نجبدو اكس ام شنو كنا تنديرو؟ دو ميثود. قبيله درنا دو ميثود، دابا عندنا انسيو الميثود اللي عندنا هي لا فاز ستاسيونير. غنطلقو من لا فاز ستاسيونير وغنجبدو. دابا باش نجبدو اكس ام دو تي شنو غنديرو؟ نديرو لا فاز ستاسيونير قلنا، مي غنعاودو نكتبو لو تيرم من الاول. شنو عندنا بسي دو اكس اي دو تي شحال كتساوي هي 1 سور لا راسين ديال دو بي لانتيغرال من الموال لانفيني بليس لانفيني ديال جي دوكا اكسبونونسيال اي كا اكس موان اوميغا تي دي دوكا.
دابا فين هي لا فاز غنديريفيو كيما قلنا لا ميثود ديال لا فاز ستاسيونير هي لا ديريفي ديال لا فاز بارابور عندنا الفاريابل هو ك ايكال زيرو نجبدو اكس ام دو تي دونك لا فاز ديالنا هي هادي دونك غنديريفيو ك اكس موان اوميغا تي بارابور ا ك ايكال زيرو دونك امبليك إلا ديريفينا بارابور ا ك نلقاو هنا اكس ام مي دو تي ملي كديريفي في لا فاز ستاسيونير كتلقى ام ديال السونتر دو باكي à l'instant T moins la dérivée de oméga sur la dérivée de k شحال هادشي égal à 0 donc xm de t شحال كتساوي هي d de oméga sur d de k